والنبي الاقيش عندك شويه اخلاق وحشه. زي ايه؟ قله ادب، قله حياة، دناوه، خنفسه. خنفسه؟ جايه من خنفس يعني. نفاق، انانيه. ناديه، انت متصوره ان الجرح البسيط ده يفرق بينا؟ انت مش عارفه انت ايه عندي. انت جزء مني، جزء من كياني وكل حاجه في حياتي. وتخليني اقول شمس زي ما بتقولوها؟ خليكي تقولي شمس وقمر ونجوم. ليه ما قلتليش يا عايزه؟ ليه خبيتي عليا؟ ايه هو اللي خبيته عليك؟ علي ما قدرش يحتمل اني اتهم بالخيانه والغدر، ثم جاي يعزمني على فرحك فقال لي على كل حاجه. انجي ارجوك تفهميني. وفر على نفسك اي كلمه عطف او شفقه. انت مالكش عندنا حاجه اكتر من كده، عايز ايه تاني مننا؟